الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في درس جديد من تعليم الطرز على قناة الريم الجميل لفنون الطرز والطرز الجزائري. طبعا درسنا اليوم راح يكون على الوردة المنفوخة بتدوار القرقاف. هذه هي رشمتها، راح نديروها ان شاء الله بالشعرة. الرشمة راح نخليها لكم في المنتدى ونحطها في ال groupe على الفيسبوك. رابط ال groupe راح تلقاوه في صندوق الوصف. ما نطولش عليكم، نبدأ على بركة الله. قبل ما نبدأ الدرس أخواتي بغيت نوضح لكم كيف تشتركوا في القناة. كاين بزاف اللي تقول لك أختي ما نعرفش نشترك، كيفاه نفعل الجرس، كيفاه كي ديري الدروس ما يوصلونيش. أختي تدخلي لليوتيوب، تروحي للبحث، تكتبي الريم الجميل لفنون الطرز، يخرج لك بهكا لفنون الطرز أو لتعليم الطرز بهذه الطريقة. من بعد تضغطي على الريم الجميل الاولى اللي تخرج لك، راح يخرج لك هذا بهذا الشكل هذا. هذه هي القناة. مثلا نقولوا احنا ما احناش مشتركين، تخرج لك بهذه الطريقة. هنايا اشتراك، تضغطي على الاشتراك يخرج لك صورة الجرس، تضغطي عليه. ما تروحيش المخصص وعدم ارسال اي اشارة، تضغطي على الكل، هكا راح يولي لك الجرس تاعك. مثلا ندخلوا، بغيت مثلا انا ندير j'aime لهذا الفيديو، مثلا انا مانيش مدايره هنا j'aime، تروحي ديري j'aime وديري التعليقات مثلا، وهنايا يخرج لك التعليقات وتبداي تعلقي وتضغطي مثلا OK. مثلا نقولوا ما شاء الله، ولا مثلا اللهم صل على محمد. سيدنا محمد. تروحي للسهم هذا وديري OK، تخرج لك هنا. مفهوم البنات؟ بس هذا هو التعليقات بهذه الطريقة. ان شاء الله تكون الصورة واضحة وعرفتوا كيفاه ديروا اشتراك للقناة. دوك نروحوا نبداو الدرس مع بعض. هنايا راح نعمر منا هاك قيس هذه الورده، نروحوا نجي تقريب راح ندير من 6 الى 7 مرات، يعني نروح ونجي بهذه الطريقة. دوك نقول بسم الله. 2 3 4 5 6 7، كما راكم شفتوها بهذه الطريقة. نعمر رايحة جاية بين 6 7 مرات، نديروهم الكل ومن بعد نعمروهم. نزيدو هذه 2 3 4 5 6 7، وندورو نديرو الثانية 1 2 3 4 5 6. بهذا الشكل. هنا البنات نسيت ندير لابيزلين وراني درتها. نكملو نعمرو الوردات. 1 2 3 4 5 6 7، نفس الشيء 3 4 5 6 7. نروحو لهذيك الأخيرة. وهنايا عمرتهم كامل. بعد ما عمرتهم نبدا نخدم الورده. وندورو نخدمو بالوحدة. نزيدو نخدم هذه. نزيدو نعمرو هذه الثانية. نزيدو نعمرو هذه الأخيرة نص. وهذه هي الوردة المنفوخة، هذه يعني العادية، يعني بتدوار الكركاف. زوج ألوان تاع الشعرة، درت l'argenté الفضية ودرت هذا ال grenat، نخدمو بها نشوفو تا كيف تطلع لنا. شو لازم نحيو هذو الزايد، هذو نحيوهم بالمقص لانه صعيبة الشعرة تنحيها بيدك، surtout كي يكونوا زوج خيوط. هكا نزيدو نديرو هاد الدمعات هادو. كما قلت لكم اللي عجبها الدرس الجاي ان شاء الله نديره لكم بالقومه، خلي تعليق. هكا وهنايا خدمناها. نقدروا نديروا مثلا وصلي الكرنات، البنات مالا تاع شلغوم العيد يسكنوا في ميله وشلغوم العيد، حسيتوا بها بزاف الزلزلة؟ انا الحق والله ما حسيت بها. ثاني قسنطينه قالوا ربي يسترنا ولا غير، يعني نعرفوا رانا رايحين. هاد ثاني قالك في فرجيوه، عندي صاحبتي في فرجيوه. حنا اللي هنا الظهر ما جاتش قوية، يعني كان جات قوية بزاف رانا حسينا بها بزاف. مش ما خفيفة، جات على 7:15. البنات اللي يسكنوا في ميله وفي شلغوم العيد والاخر طمنونا عليكم، قولوا لنا راكم لاباس يا اخي، ما صرالكم والو. البنات انا كملناها، شوفوا كيفاه زينتها. درت لها les strass les perlages، ودرت لها هاد الدمعات. لا عجبكم الدرس اكيد خليوا لي اقتراحاتكم وديروا j'aime واشتركوا لي دخلت جديدة. درسنا الجاي ان شاء الله راح يكون على القومه اذا عجبتكم الفكرة. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.